بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. ازيكم يا شباب؟ النهارده هديك معلومات عن سيرفر وكمان كلاينت. يعني النهارده هنشتغل على النتوركينج. جزء النتوركينج ده هيفيدنا في ايه؟ هيفيدنا ان احنا ممكن نطور الجزء الخاص بالرانسوم وير. بيبقى عندنا كلاينت وعندنا سيرفر بيتصلوا ببعض. الكلاينت طبعا هو اللي هيكون الرانسوم وير، السيرفر هيكون عندي. السيرفر ده انا هشغله يعمل هاندلنج للداتا او يعمل هاندلنج للبيانات اللي انا هبعتها. ممكن نبعت كوماندز من السيرفر ده للكلاينت اللي هو الرانسوم وير، يبدا ينفذ الكوماندز دي او ينفذ تعليماتي على جهاز الفيكتيم. طبعا الجزئيه اللي انا هتكلم فيها على طول. طبعا مش هقدر اديك اساسيات النتوركينج هنا، فهتكلم على طول مره واحده على الكلاينت وعلى السيرفر. اهم حاجه دلوقتي عندي ان انا هعمل امبورت لمكتبه السوكت، كمان هعمل امبورت لمكتبه التايم. التكنيك هيتم ازاي؟ ان الكلاينت هيتصل بيا كل 60 ثانيه او دقيقه على بورت موثوق فيه، وليكن انا هقول له ديفينيشن هنا، اقول له كلاينت بالشكل ده كده. هعرف البورت بتاعي وليكن بورت موثوق فيه زي البورت مثلا 4545. هاجي بعد كده اقول له الاي بي ادرس بتاعي، هشتغل على الاي بي بتاعي اللوكال دلوقتي. بعد كده هقول له يا سيدي اشتغل بكل بساطه على السوكت، فهكريت عندي السوكت، فاقول له سوكت. طبعا خلينا نشتغل على التراي الاول يكون افضل بكتير. تراي اس بيساوي سوكت دوت سوكت. هقول له بعد كده سوكت دوت اي اف اندرسكور ان ات عشان اشتغل على اي بي فيرجن 4. بعد كده سوكت هقول له دوت سوك اندرسكور ستريم. يعني ايه ستريم؟ هشتغل على تي سي بي. اس دوت كونكت اتصل بمين بالظبط؟ بالاي بي. وبعد كده البورت بتاعي اللي انا عرفته. بعد كده اس دوت سند ابعت لي رساله وليكن هنا هالو وورلد، بس لازم تكون انكودد، عشان كده حطيت حرف البي او باينري. بعد كده اقول له هنا اكسبشن اكسبت الاول. بعد كده اقول له اكسبشن، او ممكن نقول له هنشتغل على السوكت دوت ايرور as e print الاي، او بدل ما اقول له print الاي هتبدا بقى تقول لي ايه؟ والله بكل بساطه هقول له الخطا بتاعي اللي انا شغال عليه ان حصل مشكله في الاتصال، عاوز ارجع اتصال تاني. فاقول له هنا print، قبل ما اقول له برنت كمان اقول له اقفل الاتصال الاول قبل اي حاجه بما حصل في مشكله فيه. وبرنت trying to connect with server within 60 seconds. هقول له التايم تو سليب لمدة 60 ثانية. بعد كده شغل لي الكلاينت من اول وجديد. الفانكشن دي هستدعيها هنا عشان اجربها ونشوف كده الكلاينت هيعمل ايه. بايثون 3.6 كلاينت دوت بايثون. زي ما انت شايف قال لي على طول trying to ايه to connect with a server within 60 ثانية. تمام؟ هيستنى 60 ثانية ويحاول يتصل تاني. طبعا ما فيش سيرفر خالص، انا كتبته بيشتغل على بورت 4545 خالص دلوقتي. تمام؟ فالدنيا تمام كده. و
هيستنى ال60 ثانية وهيفضل شغال، مش هيقف خالص. السيرفر هيفضل شغال، او بمعنى صح الكلاينت ده هيفضل شغال يتصل عليا كل 60 ثانية. تمام، على البورت 4545. بعد 60 ثانية هيعيد نفس الرسالة، لانه هيحاول يتصل ومش هيلاقي البورت اللي هو بيدور عليه، ولا عملية تصنت حاصلة اصلا عشان يتصل بيه. تمام، نسيبه كده شغال، شوفه بعد 60 ثانية براحته، واخد الكلام ده كله اعمل له كوبي عشان اجي عند السيرفر واعيد تاني، بس هيبقى اختلاف كبير طبعا. هسيب ده زي ما هو. تمام، دوت كونكت دي هتبقى دوت بند، لان هعمل بندنج عليه. بعد كده هقول له دوت ليسن، تبقى مره واحده. بعد ما اعمل الكونكشن، قبل ما اقول له بالدوت بند، بكل بساطه اقول له اس دوت سيت بلوكينج، خليه 1. بعد كده اس دوت سيت سوك او بي تي اوبشن، هيبقى ايه سوكت دوت. هشتغل على ايه؟ عندي اللي هو السول سوكت. اوكي، ده عشان اعمل ريوزنج للادر بتاعي او يوزنج الادرس بتاعي. فهقول له سول اس او ال سوكت ليست اندرسكور سوكت. تمام، وبعد كده هقول له سوكت دوت اس او اندرسكور ريوز الادر، وبعد كده القيمه بتاعتي التالتة هتكون 1. تمام، بالتالي السول سوكت كده بس اندرسكور سوكت. تمام، عشان بس ميبقاش في خطأ عندي. المهم، يبقى انا قلت له هتعمل ريوز للادرس بتاعي، مش كل شويه تقول لي مشغول، وهنحط البلوكنج بتاعنا 1 عشان لو حصل فيه اي مشكله في الاتصال. بعد كده هتعمل اكسبت، اقول له عندي الكلاينت وعندي الايه الادرس، تعمل لي اكسبت اس دوت ايه اكسبت. اقول له هنا وايل ترو، هقول له هنا والله برنت كونكشن. خلاص، خلينا بيعملها برنت فوق احسن، بحيث ما يقعدش كل شويه يعيدها. اول ما يعمل اكسبت يطبع لي الكونكشن جاي منين، برنت كونكشن فروم 0 1. عاوز اطبع الايه البورت فورمات، هطبع البورت اللي هو الادر، هاخد منه البورت وايه والاي بي بالشكل ده كده. يبقى انا خدت الاي بي الاول اللي هو الادر 0 او العنصر، وبعد كده اخد منه الاي بي. بعد كده وايل ترو. وايل ترو هتعمل ايه؟ هقول له الكلاينت هعمل ايه؟ ريسيف print c دوت ريسيف، خلي 1024. تمام، وممكن كمان عشان يبقى الموضوع بتاعي محبوب كده، الداتا بتاعتي هتساوي كذا لو if not الداتا موجودة. حضرتك هتعمل ايه؟ تعمل بريك، وقف اللوب. طب else هتعمل برنت لمين؟ للداتا بالشكل ده كده. وطبعا لو حصل اي مشكلة اقفل بس الاتصال، وهخلي ده ايه بدل ما يبقى كلاينت اخليه سيرفر، وده اخليه سيرفر بالشكل ده كده. طبعا القائمة مش محتاجة يعني. لو جيت افتح كده هلاقي شايف عاد الرسالة كام مرة. هبدأ افتح عندي هنا الايه السيرفر، server.py زي ما انت شايف، مستني اي اتصال يجي بيه، وده بس هيطبع لي كلمة ايه
هالو اللي انا كنت قايل له ايه، قايل للكلاينت يبعت. طبعا انا مستني الكلاينت لغايه ما يخلص ال 60 ثانيه. هو طبعا طول ما انا بكتب السيرفر كان عمال يحاول يتصل بمين؟ بالسيرفر. دلوقتي السيرفر اتعمل ومستني الاتصال اهو، انا شغلته ومستني الاتصال. بعد 60 ثانيه بالظبط المفروض يطبع لي هنا ايه، هالو، والكلاينت بتاعي يوقف وينتهي ايه، تنتهي عمليه الشغل بتاعته او تنتهي خالص. تعالوا كده نشوف بعد 60 ثانيه بتوعه. طبعا بيستنى 60 ثانيه بالظبط. طبعا كل ما يكون الوقت اطول يكون احسن. يعني مثلا زي ما انت شايف انتهى، بس قال لك هنا القدر، انا زودت عندي مشكله في هنا قدر. فين القدر؟ شفت في هنا زياده، لاحظت؟ نعيدها تاني نقول لك كلير، بس طبعا هنا على طول هيتصل. يعني لما جيت اقول له اشتغل على طول هيتصل. خلينا نقول له ايه، اديني خطأ الاول، استنى 60 ثانيه واشغل عندي مين؟ السيرفر. تمام كده؟ اعتقد كده مفيش اي اخطاء هنا. كان المفروض الكلاينت يتبعت لي كلمه ايه؟ تعال نشوف كده، يبعت لي كلمه هالو وورلد اللي هي دي. طيب نفتح كده ونستنى 60 ثانيه ونشوف الكلاينت هيعمل ايه. ادي الكلاينت وادي السيرفر. طبعا لو انت بقى عاوز تفهم موضوع النتوركينج ده اكتر، عندك الكورس موجود على الانترنت، نتوركينج، على اليوتيوب فري ومجاني، او انك تشتري الكورس الموجود على يوديمي وشرحت فيه جزء نتوركينج سكيورتي، شارح برضو فيه نتوركينج. تمام؟ زي ما انت شايف قال لي ايه؟ قال لي كونكشن من مين؟ من نفس الهوست. طبعا انا متصل على نفس الهوست، بس لما بيجي يعمل ريفرس بيجي من على ايه؟ بورت تاني، من البورت ده، بس بيكونكت على بورت ايه؟ تاني. خلاص؟ يعني هو بيكونكت على البورت 4545، بس انا لما اجي اشوف هلاقي البورت ده. خلاص؟ ده البورت بالنسبه لي انا يعني. وبعد كده طبع لي ايه؟ هالو وورلد، دي الكلمه المفروض بعتها لي. لاحظ ان هنا ايه؟ ما ادانيش اي اخطاء بعد الخطا الاولي اللي طبعه، واتصل وانتهت العمليه. تمام؟ ده بالنسبه للكلاينت والسيرفر. جميل جدا. زي ما انتم شايفين نجحنا نعمل كلاينت ونجحنا نكتب سيرفر. طيب العمليه دي بقى كلها اللي احنا شغالين عليها هنستخدمها ازاي مع الرانسوم وير؟ المشكله مع الرانسوم وير ان انا عاوز اعيد العمليه اكتر من مره. يعني الرانسوم وير المفروض ان الكلاينت فانكشن هدمجها مع مين؟ مع الانكريبشن. يعني هاجي على الانكريبشن كده واقول له ادمجني مع الايه؟ ادمج لي عليها الجزء ده، او ان انا ابدا اشتغل واقول له طول ما الاتصال بيشتغل على كذا والله اديني الامر كذا او الكماند كذا. طبعا هفكر في الموضوع ده على مدار الدرس الجاي او الدروس الجايه. طبعا ما عادش في الدوره غير 3 دروس او درسين وننهي العمليه خالص. تمام؟ فان شاء الله هقول لك على الفكره ازاي ندمج الكلاينت ده مع السيرفر، بحيث يبقى فيه اوامر ينفذها فعلا على السيستم، يبقى فعلا انا اتصلت بيه جهاز الضحيه. زي ما قلت لكم كده، جهاز الضحيه اكيد في انتي فيروس شغال فبيتبع الاتصالات دي كلها، او ممكن يكون اي دي اس انتروجن ديتكشن سيستم او اي بي اس انتروجن بريفنشن سيستم. فالعمليه هتتم ازاي؟ ان انا هحاول اتصل ببورت موثوق بيه 21 22، بس ما يكونش في اعتراض خالص على البورتات دي عندك انت في السيرفيس بتاعتك انت، عشان هو يتصل بيك اساسا. وده بالنسبه لدرس النهارده. اتمنى درسنا يكون عجبكم، وشكرا لكم شباب.